إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. الكفر ما فيه ذنب ملامه للي يسب المصطفى ويتباهى عن حلها الكافر تعمد حرامه النار عن طوبى بكفره بغاها. الله يجعل شلته في منامه وامراض جسمه ما يحصل دواها سب الرسول اللي رفيع مقامه وابو لهب تابت يدينه بداها. راض عقلت بمشية حمامه والنادي يبغى مشيته ما لقاها. الرب وصفهم بمحكم كلامه بالنار واعدهم شديد النظاها. إن حارب الإسلام حنك عامه يلحق دين الجاهلين السفاهة من دم حب المصطفى واحترامه وأهل الشرف والدين تكرم لحاها. الله يجعل حسركم والندامة تهتز بالزلزال أرض وسماها. يوم عبوس وصف يوم القيامة لجلي تعذب فيها يبصر عماها. عاسى يتبدل صبحكم في غمامة سود مخيف شرها في حشاها. تمطر عليكم نار عجو كتامة والأرض تنسف والسماء شقماها. يخسف بكم ببيوتكم ما ركامة تذهل ولدها المرضعة من بلاها. واللي فرض حج وصلاة وصيامه والكعبة بسجل طيرة حماها. ما همنا ثور ترهل سنامه المصطفى حبه هو اللي دعاها. لنا تبين لو تعذر مرامه واللي كفر له غاية ما نفاها. واللي يبرر له شبيه النعامة جسمه يبين